ده انا بخاف على المدعين. استني هكتب لك دي موصل امان. وصل؟ تصدق عيب لما تكون قبل البطل تقول كده. مش راح من بنت في حليب وحساب. انت اسمك بطل. بتهزر انت صح؟ تستخف دم. انا ولا بهزر ولا بستخف دم، انا بنفذ لك اللي انت عايزاه. بطني بتتقطع بموت يا منصف بموت. وحصل ده هديه من ستك زمان، اما دي بقى كمبوسي. من البين اللي جرى وراك المره دي انت هتفضل واقفنا زي ارض قطع كده؟ مالك يا وليه في ايه؟ حطاني في دماغك ليه من ساعه ما شفتيني؟ والنبي يا اخويا مش لوحدك، مش يمكن وصيتك يبقى ليها علاقه بحبلك؟ ازاي؟ قول له ينسى دب ضنان اللي خرجت بيه من الدنيا كلها. السبع وصايا في الأوقات التالية على دريم.